إلهي وربي إلهي وربي من لي غيرك أسألك كشف الضر والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدود هنوز فرصة دارب وخالفت بعض أوامرك فلك الحجة علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاء هلك اقرار كردم وألزمني حكمك وبلاؤك